بسم الله الرحمن الرحيم. انت مين؟ أنا بنت الجيران، جيت ألعب معهم شوي. أنا جاي أشوف خطيبتي شوق. نايمة، حروح أصحي لك إياها. ثواني. ايه اتفضل تفضل. شكرا. الله لا يوطرز لك، شو جابك من غير موعد؟ شو جابك؟ أنا شو بدي أزبط؟ لا أزبط، إن شاء الله ما يكون عرفني. أهلا وسهلا، نورتنا. شو هالمفاجأة الحلوة؟ شو هالحلاوة هاي؟ خلاص خجلتني. مين هاي اللي فتحت لي الباب؟ هي بنت الجيران، بتلعب مع اخواني الصغار. الصراحة كتير بشعة. حرام كتير بشعة. بلا ما نحكي عن العالم، حرام. بشعة بيتك بلا مكياج، كيف بكرة بدك تتجوزني؟ شو حكيتي حبيبتي؟ ولا شيء ابن عمي. بحكي انه حر حر، حاسب حر. صراحة لبسك روعة.